السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. علاء فتحي، وانا يعني باخد معاك اسئله ختاميه، خاصه انت بتخاطب الراي العام. علاء، اللي يهمنا هنا لو عايز تقول للناس حاجه بعد هذا العدد الكبير من الضحايا، كارثه بهذا الحجم، يعني انا لما بقول لك في يعني استهانه وهدوء، انا بقصد انه هذا العدد الكبير من الضحايا، الكارثه الكبيره، هنا لو عايز تخاطب الرأي العام فيما يتعلق بمسؤوليتك وتقصيرك. والله أنا آسف بالنسبة للرأي العام، أنا آسف. هو فعلا كان فيه خطأ، بس أنا طبعا غير مقصود، وأنا آسف للناس دي كلها وأسر الضحايا، وعندي استعداد لأي حاجة. أي حاجة ترضيهم، أي حاجة ترضي الناس أنا موافق عليها. وهنا علاء كمان يعني برضه عشان نبقى واحنا بنستفيد من هذه الاخطاء، يعني انت شايف انك لو اوقفت الجرار وركزت في كذا ما كانش حصلت هذه الكارثه. ولو كنت انا يعني ما قلت لحضرتك، هو ساعه الخبطه انا ما كنتش واعي، كانت الخبطه مش اول، بس إن انا حصل لك عدم توازن، عدم يعني. توازن، ما عرفتش اتصرف، يعني ما عرفتش انا بعمل ايه او اعمل ايه بالظبط، حتى ما خدتش بالي، بالعكس كان دي جد ازاي وده راح ازاي وده كده. بس هو لو كان طبعا بطلت الجرار كان ممكن كان وقف، كان احسن يعني. ودي كانت الحاجه السليمه يعني. طبعا يا جماعه، عشان نقول تاني السيناريو اللي حصل، الجرار نتيجه انه لم يتم ايقافه بالاجراءات اللي يجب انه علاء يعملها، يعني فاندفع بسرعه كبيره جدا. اندفاع السرعه ده ايه يا علاء؟ يعني هو ما كانش في سرعه، هو كان الجرارين ماسكين في بعض، فهي كان لا يعني بعد اندفاعي بقى ليه بيدخل بهذه السرعه الى ان اصطدم ب لا هو الجرار اما كان محمل يظهر مع الهزه يد سرعات، اليد بتاعت السرعات ديت مش سليمه، يعني ممكن تتهز مع الخبطه، بيخبط في ده بيخبطوا في بعض كده، فعشان كده السرعه زادت جدا. السرعه زادت من خلال يد السرعات، ممكن تكون ايه مع الهزه، لان هي اي حد بيعملها كده، معلش يعني سايبه، زي ما بنقول عليها سايبه يعني. فهي ممكن مع الهزه، ممكن مع خبطه الجرار فتحركت، ممكن. علاء، وانا باخد اسئله بلخص فيها الحكايه في المجمل النهائي، كمان لم يستخدمك احد لصناعه كارثه، يعني لا. لان بلاقي بشوف بعض ملاحظات المشاهدين يقول لك يعني ربما افتعل هذه الخناقه مع زميل له حتى تحدث كارثه، يعني. طب ما زميلي اساله، انا شايفه انا اصلا ده فجاه، ما هو يساله زميلي، ما هو خبط فيا فجاه. وانت لا يمكن ان يستخدمك احد لصناعه مصيبه او كارثه بهذا الشيء. لا حد راح يعمل ما ينفعش، لا طبعا ما فيش حد يستخدمني فيه، احنا ما ينفعش. طيب هاخد منك تعليق اخير يا علاء، لو في عايز رساله اللهم تغمد تاني الشهداء بواسع رحمتك، الهم عائلتهم الصبر. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.